بالك راكم نتوما، انا bon انا ما لحقتش باش نجوز الباك، mais انتم بالك واحد جوز الباك يعرف واش معناتها stress، هذاك اكثر منه. alors نهار اللي تقرب بالمنافسه كل يوم كل يوم راه يزيد stress، وكي يزيد تحبط باش تحب تتعشى ولا تزيد تشوف المنافسين تاعك، عاد تقول بالك هذا اليوم راه خير مني، بالك لا لا دار هذاك اليوم دار هكا وانا ما درتش. تسمى كاين بزاف امور اللي راح تخليك تشلوش. عباك هي plus كاين une distraction، plus تخرج مع هذاك ال cadre. C'est bien de garder la concentration تاع la compétition و focus sur la compétition، mais c'est bien aussi par exemple كي تلحق الليل ولا تخرج un petit peu مع هذاك ال cadre باش تقدر ترقد juste après، تقدر ترقد بكري باش ت préparer le jour J. يسمع بزاف القران، عنده les écouteurs تاعو la veille ولا في الليل، parce que c'est des moments très difficiles. Par exemple تعوم الصباح les séries، كنت qualifié la finale، الصباح كنت تعوموا في 60، العشية في 8. Le temps في راسو، je pense le temps في راسو يحبس، الوقت يحبس في راسو، يولي ما يعيش هذاك على 10 تاع الصباح ما يعيشهاش، قاعد يعيش على 5 تاع العشية كيف يكونها. وروح انت فهمو، quand on n'est pas spécialiste، ما قريناش الشيء هذه، انا باباه ما نقدرش نفهمو باللي اصبر توصل للربعه، عيش le moment هذا، c'est difficile، ما تقدرش. En plus la veille، ça dépend quelle compétition، le degré d'importance نتاعها. من بعد maintenant avec l'expérience والمخالطه تاعو ويحكي مع الناس بزاف، ي gère في les compétitions، ي gère. On le voit كي يعود قبل les compétitions، حنا on le voit. انا la majorité du temps قبل ما نشوف واحد يعوم نعرفوا بلي حيدير حاجة مليحة ولا مش مليحة. Y a des petits mouvements هكا نعرفوه بلي يدير حاجة مليحة ولا مش مليحة. حنا qu'est-ce qu'on recommande؟ حنا واش نطلبوا؟ مثلا نديروا تمارين نتاع la visualisation، c'est-à-dire اللاعب يشوف روحه في المقابله، ليلة المقابلة يشوف روحه، ابتداء يبني في تصوره الذهني. كاين يحبوا يقولوا التصور العقلي، نحترمهم. في تصوره يبني الصورة نتاعو تاع يوم الغد، معناتها يلعب المقابلة قبل الوقت. الدماغ نتاعنا ما يفرقش ما بين الشيء ce qui est imaginé، ce qui est réel في التعامل تاعو مع الصوره. بالتالي ياخذ تقريبا 85% من الصورة هذيك على انها حقيقه. بالتالي le lendemain انت الشخص الرياضي يعيش المقابلة وكانه يعرفها وكانه عاشها، بالتالي stress presque zéro. تبقى برك طريقه التنفس تاعو اذا صحيحه، العلاقات تاعو الاجتماعية اذا مليحه، ومن بعد المحيط نتاعو، هل مثلا الطاقم يتكلم كلام مليح محفز et cetera et cetera. يعني يبقى هو خاضع للمعايير الاخرى. Bien sûr, parce que علاش la visualisation؟ La visualisation, elle booste l'estime de soi de la personne. Il s'approprie l'image positive, l'image parfaite, le geste parfait تاعو qui reproduit mentalement avant de reproduire, avant de faire le geste, il l'a déjà reproduit, mais ça, c'est un entraînement. La visualisation, pas que, il y a aussi, il y a un peu un enchaînement, on va dire, parce que l'entraînement, quand on a parlé de routine de performance, donc il peut utiliser une bonne respiration abdominale, un discours positif, et il enchaîne avec la visualisation, c'est pour booster sa confiance.